عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الجوية الخاصة بتوقعات حالة الطقس بالمغرب. فإن شاء الله سوف نقدم لكم التوقعات ابتداء من يوم الغد والأيام القادمة. لا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك بالقناة وشكرا لكم. ومن المتوقع يوم الغد خلايا غير مستقرة ستعطي بعض القطرات المطرية نسبيا قوية نوعا ما، خصوصا بمرتفعات الأطلس الكبيرة والمتوسط في الريف والمنطقة الشرقية. والآن سوف نقدم لكم المدن المعنية بالأمطار الغزيرة يوم الغد. ستهم كل من مناطق وجدة، تهم توريت، أيضا مرتفعات الريف بمناطق بحول الله بفاس بكيكو بخني فراخ قريب كاسطاس بن كريشي شاوة براكوش. تالي من توريد وزازات غير تهم ميديت ومناطق البرد، تهم توريد وجدة، فتهم أمطار الخير مرتقبة بنواحي تيزنيت ونواحي الميم، تهم الزك أشجيرية السمارة تفارتي، وتهم نواحي القويرة ومنطقة أوسرد. فيما ستكون السماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق مع هبوب رياح قوية متواصلة بمرتفعات الأطلس. يوم الأربعاء تكون السماء صافية ومستقرة مع تشكل بعض القطرات المطرية خصوصا بالأقاليم الجنوبية، تهم نواحي أوسط فيها أمطار متفرقة بجبال الأطلس الكبير والمتوسط. يوم الخميس والجمعة سماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق مع تكون بعض القطرات الضعيفة خصوصا بمرتفعات الأطلس. يوم السبت والأحد والاثنين ستكون السماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق مع القطرات المطرية الضعيفة خصوصا بمرتفعات الأطلس. يوم الأربعاء سماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق